السلام عليكم. في ولاية يوتا الأمريكية، عاد حارس الأمن لتسلم مكانه في العمل بتلك الحجرة الصغيرة وسط الثلوج والجبال. توقع حارس الأمن أن يجد زميله براين في نوبته الليلية، لكن ذهل حين لم يجده. فكيف يترك مكانه خاليا ويذهب، خاصة أنه حارس لإحدى أكبر المناطق الغنية بالمعادن كالذهب والفضة؟ عمل براين البالغ من العمر 21 سنة والمتزوج من جينيفير ولديه طفلة. عمل في تلك البقعة النائية وسط الجبال، وسط حجرة صغيرة، يراقب دخول وخروج العاملين لمنطقة تعتبر من أغنى مناطق العالم، حيث المعادن المتعددة وآلات الحفر الباهظة الثمن التي وجب تأمينها. فقبل 26 سنة لم تكن كاميرات المراقبة والنظم الحديثة للأمن متوافرة بتلك البقعة النائية، لذلك كان براين وزملاؤه يتبادلون العمل في نوبات مختلفة. بحث زميله عنه فلم يجده، وهذا أمر غريب، فسيارته وطعامه لا يزالان هنا، فأين ذهب؟ اتصل بالشرطة التي لم تعثر على أي آثار عنف أو دماء ولا آثار أقدام حول سيارته. فأين اختفى فجأة؟ تقول زوجته: لم تكن المرة الأولى التي يختفي بها، فقبل أسابيع أغلق مكتبه وذهب في إجازة إلى لاس فيغاس، واضطررت أن أذهب لمنزل والدي، خاصة أنني حامل بطفلتي الثانية ولا أملك شيئا. بقي 6 أيام وحين عاد تغير تماما. بينما المحقق يبحث في الحجرة رن هاتف العمل، وكان المتصل امرأة نفسها أنها زوجة براين، وتفاجأت بالشرطي. أخبرها أن براين مفقود، فقالت أنها حادثت في الساعة 6:30، وأخبرها أن زميله سيتسلم العمل وسيخرج. حين أغلقت المتصلة رن الهاتف مرة أخرى، وكان المتحدث امرأة بصوت مختلف، وتفاجأ الشرطي أنها تدعي أنها زوجة براين أيضا. فماذا يحدث بالضبط؟ بعد التقصي والبحث اكتشف الشرطي أن المتصل الثاني زوجته بالفعل، أما المتصل الأول فكانت كريستي زوجة زميله بالعمل ديل، وأنها كانت تتصل به دوما ليتحدثا. أسرع الضابط لمنزل كريستي لمعرفة ما يجري، وأخبرت أنها تعرفت عليه بعد أن كانت تحضر لزوجها الطعام، وتطورت العلاقة، بل سافرت معه إلى لاس فيغاس، ووصفته أنه شخص لطيف مرح ومتفتح بعكس زوجها الصارم. استنتجت الشرطة قد يكون ديل لديه علاقة باختفاء براين، فالدافع علاقة براين بزوجته، فقاموا بتفتيش سيارته ولم يجدوا شيئا. واجتاز ديل وزوجته جهاز كشف الكذب وتمت تبرئتهما. ظهر خيط آخر، وهو بعد اختفاء براين تم الاشتباه بحارسين يقومان بسرقة آلات الحفر الباهظة وبعض المعادن، فهل كشفهما براين فقتلوه؟ وتبين أن أحد الحراس هو من أبلغ عن اختفائه، لكن لا دليل بلا جثة، وبقي براين مفقودا ومرت الأشهر ولا أثر له.
بعد عام من الحادثة، عثر متسلقين على عظام بشرية في بقعة جبلية، وأبلغوا الشرطة التي وجدت بجانبها ملابس لحارس أمن وبطاقات هوية باسم براين. بعد فحص الطب الشرعي للعظام، تأكد أنها لبراين، وقد تم إطلاق 5 طلقات برأسه من الخلف وفي أنحاء متفرقة من جسده. كذلك عثروا على حذائه، وقد محت الثلوج كل الأدلة. يا لها من مأساة للزوجة وطفلتيها! فهل قتل براين للتغطية على أعمال غير قانونية؟ وبعد 14 سنة، تلقى الضابط معلومات مثيرة. فديل مشتبه به بقتل زوجته الثانية بعد طلاقه من كريستي، وسرعان ما اتجهوا لزوجته الأولى التي صدمت حين علمت بعدم العثور على قاتل براين لحد الآن. فقد أخبرها زوجها السابق ديل قبل 14 عامًا أن القضية أغلقت بعد أن تم اعتقال القاتل، بل أخبرتهم بشيء غريب. فبعد اختفاء براين، قام بتنظيف سيارته لأول مرة، وهذا أمر لم يقم به من قبل. قامت الشرطة بفحص الأدلة من جديد، ففحصوا حذاء براين وتبين وجود صبغ أحمر أسفل قاع الحذاء. وسيارة ديل كانت حمراء اللون، وللأسف باعها منذ فترة طويلة. لكن لحسن الحظ، الشرطة احتفظت بقطع من غطاء سيارته، وبعد فحصها تبين مطابقتها، وتم اعتقاله. واعترف بقتل براين. قال إنه قرر الانتقام منه لعلاقته بزوجته، وكان يعرف ساعات عمله. ففاجأه تلك الليلة وهدده، وأدخله صندوق السيارة. فقام براين بضرب الباب بحذائه للهرب، فصبغ قاع حذائه. ثم توجه ديل لبقعة نائية وأطلق النار عليه. حكم على ديل بالسجن 40 سنة، ولا يزال مشتبها به بقتل زوجته الثانية، ولم يعثر على سلاح الجريمة أبدا. استغرقت القضية 20 عاما لحلها، وكان الدليل طلاء صبغ أسفل قاع الحذاء قادهم للقاتل. كان يوجد لاعب مشهور جدا يلعب بالمنتخب الوطني لكرة القدم. لم يكن رجلا عاديا، فكان كارها للخطأ بشدة، ويواجه المخاطر دون أن يخاف قط، ولا يترك حظه للصدف. قد كان يحسب كل خطوة يخطوها بتركيز ودقة، ويخطط لكل أفكاره بحكمة ودهاء. وبدأ من عامين يخطط لقتل زوجته الكبيرة في العمر حتى يأخذ ميراثها وثراءها. وحتى يستطيع أن ينفذ خطته، كان عليه أن يجد إجابات ل3 أسئلة محورية حتى لا يتم القبض عليه. أولاً، ما يخص مكان الجريمة يجب أن يكون داخل البيت حتى لا يتوفر وجود شهود يمكن أن يشوا به. وثانياً، عن كيفية تنفيذ الجريمة، فقد قرر أن يقوم بها بذاته، لأنه كان يرى أن كثرة عدد منفذين القتل سيرفع من احتمالية فشل العملية أو انكشافها بمرور الوقت. هذا ما تعرف عليه اللاعب من القصص البوليسية، فقد كان مدمن قراءتها منذ صباه. ويبقى أهم سؤال، وهو زمن تنفيذ الجريمة.
فهذا عامل آخر هام جدا لتكون الجريمة كاملة أو غير كاملة. لذا قد أخذ وقتا كبيرا في الإجابة على هذا السؤال. في الأخير فكر بالأمر أن يقوم بخطة شيطانية، وقد توصل أن يقتل زوجته العجوز بين شوطين المباراة، وهي مباراة هامة في كرة القدم التي كانت بين المنتخب الوطني ومنتخب إنجلترا. فهذا التوقيت سوف يجعل من الجريمة جريمة كاملة، فلن يتمكن أحد من معرفة لغز القتل أو التفكير حتى فيه. وبالفعل بعد نهاية الشوط الأول من المباراة ذهب اللاعب مسرعا إلى غرفة تغيير الملابس، حيث كان يخفي بعض ملابسه، ولبس سرواله وغير الحذاء ووضع باروكة شعر أبيض، وخرج من نافذة الغرفة، ثم من ممر سري كان قد أعده في فترة ماضية، وركب الدراجة النارية التي كان قد ركنها خارج الملعب من يومين، وذهب مسرعا إلى المنزل وقتل زوجته العجوز ب5 طعنات، ثم عاد للمباراة من جديد. 15 دقيقة فقط كانت تكفي ليقوم بجريمته الشيطانية، ثم لعب باقي المباراة وكأن شيئا لم يحدث. وبعد أن أعلن الحكم نهاية المباراة دخل رجال الأمن وألقوا القبض على اللاعب، متهمين إياه بقتل زوجته، وهذا لأنه قام بلعب الشوط الثاني بدون شارة كابتن الفريق التي كان يلبسها في الشوط الأول، والتي وقعت منه في منزله حين كان يطعن زوجته العجوز ليرث مالها.